للمزيد من تونس الصحفي الرياضي طارق السيحي. مرحبا كابتن طارق. يعني النصور هذه المرة لم تحلق، السبب يا سيدي؟ ما الذي ضرب بالضبط مع نصور قرطاج؟ لما هذه النوعية من الأداء الباهت والمخيب تماما للآمال صراحة؟ شكرا، اهلا وسهلا بالجميع. نصور مرحبا. دون مخالب، نصور دون مخالب، ومرد مستوى مسيء جدا لسمعه كره القدم التونسيه. ومثل ما شاهدنا في التقرير، العباره التي تم تداولها بشكل مكثف لدى الشارع الرياضي التونسي هي خيبه الامل، خيبه امل الكبرى تسود الشارع الرياضي التونسي بعد هذا المردود الكارثي والباهت، والذي هو في الحقيقه نتيجه لعديد من العوامل. المنتخب الوطني التونسي الذي يعد من افضل المنتخبات الكلاسيكيه المشاركه في كاس العالم على المستوى القاري، الى جانب كل من المغرب في المرتبه الثانيه في 7 مشاركات متتاليه بعد المنتخب الكاميروني، وكذلك على المستوى العربي ب7 مشاركات الى جانب المغرب والسعوديه. اليوم شاهدنا نسخه مشوهه للمنتخب الوطني التونسي الذي طالما كان حضوره في مسابقات كاس العالم. بصحيح المنتخب التونسي لم يتاهل ولا مره للدوره الثانيه طيله 6 مشاركات سابقه، لكن على الاقل كان يظهر بمردود فيه بارقه امل في كل مشاركه موندياليه. صحيح ودقيق هذا الطرح، لكن أين المشكلة؟ هل المشكلة في أقدام اللاعبين، التناغم بين اللاعبين، القيادة الفنية؟ يعني هناك سي في للمنتخب، المدرب طرابلسي تم تغييره سامي، ثم صبري لاموشي تم تبديله بعد الأداء الباهت والنتيجة في المباراة الأولى، ثم هيرفي رونار. ما المشكلة بالضبط؟ هي نسيج اللاعبين، أقدام اللاعبين، تناغم اللاعبين، أو هناك هو خلاف يعني ما بين الإدارة الفنية وأقدام اللاعبين؟ أين المشكلة؟ نصور قرطاج في وضع سقوط مدوي يا كابتن سيحة، أليس كذلك؟ لابد من وجود أسباب، ما هي أرجوك؟ صارحنا القول سقوط يعني. مدوي فعلا، سقوط مدوي فعلا لكرة القدم التونسية، والخوف كل الخوف أن تكون أسوأ مشاركة هي أسوأ مشاركة. الخوف كل الخوف من أن يحتل المنتخب التونسي المركز الأخير في هذا المونديال، رغم أنه تم توسيع عدد المنتخبات المشاركة ب 48 منتخب كوراساو المغمور أفضل منا إلى حد الآن على الأقل. كسب نقطة من مباراة فجر اليوم. عديد العوامل يمكن طرحها، لا يمكن اختصارها في بعض الدقائق. تكوين القاعدي، البنيه التحتيه المهترئه لخريطه الرياضه التونسيه، فقدان المواهب. كره القدم التونسيه اصبحت عاجزه عن ايجاد حلول على مستوى المواهب الفرديه منذ سنوات. في اول مشاركه موندياليه كنا نتحدث عن مواهب حتى من البطوله من الدوري التونسي المحلي، نتكلم عن طارق دياب وتميم والعقربي طبعا وغيرهم، وصولا الى طبعا. التسعينات، وصولا الى جيل التسعينات بلاعبين ثمره البطوله التونسيه من عادل السليمي، من سيد طرابلسي، من زبير بي، من شكر الواعر وغيرهم، وصولا الى جيل بدايه الالفينات مع اسامه الدراجي، وصولا الى يوسف المساكي ووهبي الخزري. لكن بال بالكاشف انه اصبحت كره القدم التونسيه عاجزه عن ايجاد لاعبين ذوي مهارات فنيه كبرى. وكذلك المشكله اعمق من هذا، كنت تحدثت عن البنيه التحتيه. كابتن طارق، اسمح لي كابتن طارق، يعني هو الأمر ليس من بوابة اختراع العجلة. يعني الآن لدينا كما تفضلت حضرتك، وهناك من الكتيبة ما وصفوا هذا السقوط بالمدوي، أليس كذلك؟ وزملائنا الصحفيين. طيب المشكلة ستبقى في الإدارة الفنية للاتحاد الرياضي، الاتحاد التونسي. أين هو من الإعراب الآن؟ القدرة المالية والمادية، هل تم صرف المقدرات المالية التي يستحقها النصور في المعسكرات التدريبية وخلافه؟ طيب ستبقى الأمور في طيات أنه خلاص مشاركة وانتهت في كأس العالم هذه النسخة وتعود الأمور إلى سابق عهدها؟ أين الكشافة التونسيين من البراعم الجدد؟ الأمر ليس فقط في المشاركة أو سقوط في مباراة أو اثنتين، الأمر أكبر من ذلك في تونس، وتونس ولادة يا كابتن طارق، أليس كذلك؟ بالتالي أين المخرج؟ ولا تنسى معي التعليق مع المتابع الكريم على المباراة المتبقية أمام طاحونة الهولندية. ماذا ستفعل نصور قرطاج؟ الخوف كل الخوف من المباراة القادمة ضد الطواحين الهولندية التي ستكون مطالبة بالانتصار لتفادي تعقيدات حسابات الجولة الأخيرة. وبالعودة إلى سؤالك، المكتب الجامعي الحالي للاتحاد التونسي لكرة القدم الذي يسير شؤون كرة القدم التونسية منذ سنة ونصف دخل في العشوائية،
في تسيير كره القدم التونسيه من حيث جلب مدرب لم يكن عليه اجماع. نتكلم عن صبري النموشي، وكنت تحدثت عن المدربين الذين تداولوا على تسيير كره القدم التونسيه في ظرف وجيز جدا، تقريبا 10 سنوات، اكثر من 10 مدربين. وهناك مشكله في الاستمراريه. اذا كان نتحدث عن المدرب المنتخب الياباني هو الذي هيرفي رونار، يعني اطلع لي على هذه التفصيله كابتن طارق. العقد ماذا يقول؟ هي مهمه متعلقه بفتره المونديال او كاس العالم فقط، او هناك عدد من السنوات؟ يعني سيبقى هيرفي رونار المدرب الجديد للنصر. بالنسبه لإيرفي رونار لديه سيره ذاتيه محترمه جدا. هو بطل افريقيا مرتين مع كل من زامبيا وكوت ديفوار، من زامبيا وقتها منتخب مغمور، لكن من لا شيء صنع كل شيء. ثم طيب. مع المنتخب المغربي، ثم مع المنتخب السعودي الذي اهله الى كاس العالم. صحيح. إيرفي رونار قدم حسب عقد المبرم مع الاتحاد التونسي لمباراتين في كاس العالم. اذا كان ثم مرور الى الدور الثانيه، لان استحال الامر طبعا مع خروج المنتخب الوطني التونسي. هو تحدث اليوم بعد المباراه واكد ذلك رونالدو، وقال ان مهمته الحاليه والاليه هي الاشراف على دواليب المنتخب الوطني التونسي فيما تبقى من مشوار كاس العالم، ولكل حادث حديث بعد هذه المشاركه. لم يشأ ان يتحدث في مرحله ما بعد المشاركه الحاليه، لكن المؤكد انه بعد العوده الى الديار ودراسه وتقديم جرد شامل في هذه المشاركه المخزيه بين الظفرين والمخجله، سيتم التداول بين الاتحاد التونسي لكره القدم وإيرفي رونار هل هناك امكانيه للاستمرار على راس معارضه فنيه لمنتخب نسور قرطاج، خاصه في المواعيد القادمه، واهمها كاس افريقيا الذي سيكون في شهر 6 من سنه 2027، يعني بعد سنه من الان، وخلافا للعاده كان يقام في شهر 1 من كل سنه. الحمد لله نحن نقول انه هامش الاصلاح متوفر، لانه من هنا الى حدود مسابقه كاس افريقيا هناك العديد من النقاط للمراجعه، وهناك عدد من اللاعبين الذين عليهم مراجعه مردودهم طبعا. عدد الاهداف يا كابتن طارق، يعني السويد الشباك التونسيه شالت 5 اهداف، ومن اليابان 4 و5 ايضا في لقاء بلجيكا في الوديات قبل انطلاق المونديال. لا، الامر جلل، يعني هارد لك كما يقال بلغه الرياضه. كابتن طارق، كل التوفيق لنصور قرطاج في المستقبل. شكرا، واسمح لي ساكتفي بهذا القدر لانه تقريبا وقت انتهى. كابتن طارق، على امل اللقاء. طارق السيحي الصحفي الرياضي من تونس، شكرا جزيلا يا فندم.